السلام عليكم، وبغيت نشكركم بزاف على التشجيعات ديالكم وكلشي كينصحني باش نبدا في الكونطابيليتي جينيرال. فريمون باغي نبدا فيها. ولكن واحد الاخت اللي رغبتني بزاف بزاف وقالت لي باش نشرح ليها البيلون. دونك قريب ان شاء الله ندير فيديو نشرح فيه في الكونطابيليتي جينيرال فقط البيلون، لانني ما بغيتش ندخل في الكونطابيليتي حتى نسالي الموديل ديال لونفيرونمون، حيت الا جيت ندير الكونطابيليتي ولونفيرونمون مازال ما كملتهاش غنتخربق. داكشي علاش كنبغي نبدا موديول ونبقى فيه حتى نساليه. دونك ملي نسالي لونفيرونمون ندوز للكونطابيليتي، و بليتو نقدر ما ندوزش للكونطابيليتي نشرح موديول اخر اللي تيوريك، لاني كنفضل ندوز التيوريك هو الاول عاد البراتيك، لان البراتيك فيه الخدمه والوقت ما عنديش وما كيرحمش. دونك المهم نحاول ان شاء الله. ودابا نبدا بالشابيتر 5 في لونفيرونمون دو لونتربريز. باردون، هي هذيك السميه ديال الموديول، هو السميه ديال هاد الشابيتر هذا. L'entreprise, son environnement, l'environnement de l'entreprise. نبداو بالديفينيسيون. C'est l'ensemble des facteurs extérieurs qui ont une influence sur l'entreprise. On distingue micro ou macro. L'environnement ديال l'entreprise هو واحد المجموعة ديال العوامل الخارجية اللي كتأثر على الشركة، وعندنا جوج ديال هاد العوامل، الميكرو والماكرو. دابا نشوفو الميكرو. Micro environnement, c'est l'environnement spécifique de l'entreprise ayant des influences directes sur l'entreprise constituée de ses clients, fournisseurs, concurrents, sous-traitance. أن الميكرو انفيرونمون هو واحد مجموعة ديال العوامل اللي عندهم واحد التأثير مباشر على الشركة، بحال الكليون، فورنيسور، كونكورون، سو-تريتونس. نعطيكم اكزومبل باش تفهموا. مثلا بعدا قبل ما نعطيكم اكزومبل غندوزو للماكرو، باش هاد ليكزومبل اللي غنعطيكم غيبين لكم الديفيرونس ما بين الميكرو والماكرو باش تفهموا مزيان. الماكرو سي l'environnement général de l'entreprise qui contient des aspects qui ont des influences indirectes sur les entreprises. الا لاحظتوا في الميكرو قلت ayant des influences directes sur l'entreprise، يعني ذكرت entreprise وحده. انا قلت des influences indirectes sur les entreprises، ذكرت كاع الشركات. علاش؟ الميكرو شنو فيه كليون، فورنيسور، ديستريبيسيون اي كونكورون سو تريتونس. مثلا فورنيسور كيبيع لينا الماتيير بروميير، داك الفورنيسور ما بقاش كيتعامل معانا، شكون غيتضر؟ واش غتضر الشركه ديالي اولا كاع الشركات ديال المغرب غيتضروا؟ بطبيعه الحال غير انا اللي غنتضر، لان داك الفورنيسور ما بقاش كيتعامل معايا. اولا كليان، واحد الكليان كنت كنبيع ليه في واحد اللحظه ما بقاش كيشري من عندي، فهاد لوكاش شكون اللي غيتضر؟ الشركه ديالي اولا الشركات ديال المغرب كامل؟ بطبيعه الحال الشركه ديالي. كذلك لي سوتريتونس، اللي ما كيعرفش شنو هما سوتريتونس، هي واحد الشركه كتقوم بواحد العمل تكميلي للبرودوي ديالي. مثلا انا كنصنع لي ماركور الغلاقه ديالو ما كنعرفش نصنعها اولا انا كنعرف نصنع المداد وكنصنع ماركورات، يلا كنصنع العماره لداخل، ولكن لومبالاج اللي هو داك البلاستيك ديال اللي كيكون فيها الماركور لداخل ما كنعرفش نصنعها. سوا ما عنديش ماتيريال، سوا ما عنديش ماتيغ بروميير باش نشري بلاستيك نعاود نصنع به لومبالاج. اشنو كندير؟ كنصيفط دوك المواد الداخليه اللي كتكون الماركور اللي انا كنصنعها، كنصيفطها لشركه اخرى، كنقول لها عافاك غلفي لي هذا بالامبالاج، صاوبي لي الامبالاج لهذا البرودوي صافي، وهي كتقوم بالتكميل الصناعه ديال داك البرودوي. اولا مثلا في لي طوموبيل كتلقى الشركه كتصاوب الكادر وكتصيفط داك الكادر لشركه اخرى اللي كتمونطي ليه داك الموتور، هذه حتى هي بحد ذاتها كتسمى السوتريتونس. المهم افتراضا ان هاد لي سوتريتونس ما بقاش كيتعامل معايا، شكون غيتضر؟ انا ولا الشركات ديال المغرب كامل؟ بطبيعه الحال انا. هادو الماكرو اي حاجه طرات فيها الشركه ديالي كتضر بطريقه مباشره، في حين ان الماكرو فاش كيتبدلوا فيه شي حوايج ما كنتضررش غير انا بوحدي، كيتضرروا الشركات ديال المغرب كامل. نعطيكم مثال في جوريديك. مثلا جات ليطا قالت لك لوطو ديال تي في غادي نطلعوه، اللوطو ديال لي اس حتى هو لامبو سيغ ريزولتا حتى هو غادي نطلعوه. دونك هنا شكون يتضرر؟ واش غير انا اللي نتضرر؟ لا، الشركات ديال المغرب كامل يتضرروا.
نمشيو ليكونوميك. ليكونومي ليطا مهم امبو ديريكت تو دانتيغي، نمشيو على لو تو دانتيغي. جات البنكة مثلا قالتلك لو تو دانتيغي غادي يطلع مثلا ل20%. مثلا واش ملي غنبغي ناخد كريدي نتضرر غير انا بوحدي؟ لا، يتضرروا الشركات د المغرب كامل. دونك هذا هو الفرق ما بين الميكرو والماكرو. الماكرو كتضر الشركة ديالي بطريقة مباشرة، انا اللي كناكل العصا. الماكرو بطريقة غير مباشرة. والماكرو فيه ديموغرافيك اللي فيه لاج، ناتاليتي والمورتاليتي. ناتاليتي هي الولادات، مورتاليتي الوفيات، كولتور نيفو ديديكاسيون، ريليجيون، تراديسيون. جوريديك كاينين لي ريغلومون، لوا، كونديسيون دو غارونتي دو فون. ايكونوميك عندنا فيها كرواسونس ايكونوميك، ايفوليسيون دي بري، ايكونومي دو ليتا، فيها لامبو، طو دانتيغي اكسيتيرا. Et technologique, nouveaux produits, l'innovation. D'abord, ندوزو l'action de l'entreprise sur l'environnement. كنا شفنا في الميكرو والماكرو التأثيرات ديال البيئة على الشركة، دابا غنشوفو التأثير ديال الشركة على البيئة ديالها. Les entreprises ont un impact sur l'environnement, ainsi la présence d'une ou plusieurs entreprises dans une ville ou une région a des conséquences pour celle-ci. Les effets exercés sur l'environnement constituent des externalités. هاد التأثيرات اللي كديرها الشركة على البيئة ديالها كيتسموا des externalités. كاينين des externalités positives و négatifs، يعني تأثيرات إيجابية وسلبية. البوزيتيف كاينه création d'emplois, distribution des revenus, impôts payés aux collectivités territoriales. اول حاجه ان الشركه كتكري لينا الخدمه، كتعطينا فرص فين نخدمو، كدير ديستريبيسيون دي ريفونو اللي هي لي ريشيس اللي كنا شفنا في الشابيتر الاولى. لي ريشيس كريي بار لونتربريز كتفرقها، كتخلص السالاريي، كتخلص ليطا، كتخلص لي بون، كتخلص لي زورغانيزم سوسيو اكسيتيرا. و لامبو بي او كوليكتيفيتي تيريتوريال، انها كتخلص لامبو ليطا في لياس ليير اكسيتيرا. وعندنا اكسترناليتي نيجاتيف، كاين الكونكورونس بور لي زونتربريز ديجا انستالي، اوغمونطاسيون دو بري دي تيران اي بوليسيون. من بين التأثيرات السلبية اللي كتأثر الشركة على البيئة ديالها هي أنها كتفرض واحد المنافسة على الشركات اللي ديجا كانوا، و لوغمونطاسيون دو بري دي تيران، أن الثمن ديال الأرض وديال الديور كيطلعوا. لأن إلا جينا نلاحظوا نشوفوا الأثمنة ديال الديور في المدينة ماشي هما الأثمنة ديال الديور في مدن صغار. مثلا شريتي دار في الرباط ماشي الا شريتي دار في خميسات، كاين فرق في الثمن. يعني شكون اللي كيلعب هاد الدور؟ هما الشركات، لان من البلاصه اللي فيها الشركات بزاف كيكونوا فيها فرص العمل كتار، بهذا كيكونوا الناس كيجيو كيكريو تماك باش يخدموا. ولو في ديال ان الناس كيجيو كيكريو، دونك الكرا كيطلع، الثمن ديال الديور كيطلعوا، الاراضي كيطلعوا. وبطبيعه الحال ما نساوش التاثير الثالث اللي هو البوليسيون، اللي هو التلوث. ان الشركه كتلوث البيئه المحيطه بها بحيث انها كترمي الازبال في البحر ولا في الواد اللي حداها ولا في الاراضي اللي دايرين بها. وهادشي اللي كاين في لونفيرونمون. مي عندنا في شابيتر 6 اللي هو فونكسيون تكنيك لا برودكسيون. وبطبيعه الحال كما العاده ما تنساوش ديروا جيم وسبسكرايب وتبارطاجيو مع اصحابكم. وشكرا بزاف، وشكرا على الدعم ديالكم، كنشكركم بزاف، وحد سعيد وموفق لكم ان شاء الله. ما تنساوش تضغطوا على زر سبسكرايب وزر الجرس باش تتوصلوا بالجديد. وكذلك ما تنساوش تزوروا الموقع ديالنا اللي هو www.bkeconomy.blogspot.com. كذلك الباج ديالنا فيسبوك بيكا ايكو 93، وكذلك جوجل بلس بيكا ايكو. وبهذا نكونوا سالين الفيديو ديالنا في حلقة قادمة ان شاء الله.